صباح الخير عليكم متتبعي صفحة ميتا كيدز وزبائن محل ميتا كيدز لملابس الأطفال. دائما مع الجديد ودائما مع جديد السلعة الأوروبية. رانا معكم اليوم ب live جديد وبسلعة جديدة متنوعة من femme لل homme لل enfant كما عودناكم في كل مرة. كما العادة نحتاج بزاف les j'aime وبزاف les commentaires تاعكم وال partage لل live لكامل صحابكم وحباباتكم. ماذا بينا حتى هما يجيو يزورونا المحل ميتا كيدز. نعاود البلاصة للناس اللي ما تعرفهاش. المحل تاعنا راهو متواجد في المدينة الجديدة علي منجلي، exacte ال virage juste تحت laboratoire تاع ابن سينا. قبل ما نبدا نعد السلعة نحتاج بزاف les j'aime وبزاف les commentaires تاعكم، بزاف partage للناس الكامل حبابكم الكامل اللي تعرفوهم. نبداو بال femme. كاين هاد les robes genre col bateau، كاينه هادي تاني، كيما راكم تشوفوا السلعة هاد المرة راهي سلعه الصيف كيما طلبوا بزاف ناس عندنا. les pulls كاين هاد les pulls تاني. كاين هاد ال pull تاني. كاين هذا كما تشوفوا موديل تاع الصيف حتى les motifs تاعو. بالنسبة للناس اللي قاعدة تسقسيو شحال السلعة تاعنا راهي بالميزان. كاين هاد la robe كاين هادي كاين هادي بونطالون. pull من هاد ال pull تاني جايب les boutons. ومازال بزاف سلعه وبزاف حوايج. كيما على بالكم ما نقدرش نعطي لكم كامل واش عندنا، لهادي نروحوا لل enfants. بالنسبة لل enfants راه متوفرة سلعه تاع صيف ثاني، des shorts كامل les couleurs و les modèles. كاين هاد les salopettes short، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا. كاين هذا les shorts les bustiers، هاد la robe، كما تشوفوا les shorts راهم متنوعين ب les couleurs و les modèles. دوكا نروحو لل homme. بالنسبة لل homme عندنا les pulls، les shorts، les chemises. شو des chemises؟ Pull. كاين les chemises، كاين هذا pull short، نعم هيه بالميزان. كيما على بالكم الوقت ما يكفيناش باش نعطيكم كامل واش عندنا. على هذه ماذا بكم اذا حابين تشوفوا واش كاين عندنا سلعه واش كاين عندنا جديد، زورونا المحل ميتاكيت المتواجد في المدينة الجديدة علي منجلي exacte ال virage juste تحت laboratoire تاع ابن سينا. نعرف البلاصة. على دي نقول لكم تبقاو على خير والى live اخر ان شاء الله.